خوف من بحر لا نهائي وموجات مخيفة وكائنات بحرية غامضة تحت الماء، والإحساس بالانعزال بعيدا عن الأرض الآمنة. هذه المخاوف لها في الواقع مصطلح، وهو الثلاسوفوبيا أو رهاب البحر، وهو أكثر من مجرد خوف، فهو قلق شديد يترسخ عند مواجهة المحيط اللامحدود. مجرد التفكير فيما يكمن تحت تلك الأمواج يمكن أن يصيبك بالقشعريرة. إنه خوف متجذر في أعماق المجهول.